السلام عليكم احباء ديالي، نتمنى تكونوا في احسن احوال ان شاء الله. كنتمنى اللي كيشاهد الفيديو ديالي لاول مره ما ينساش يشترك معايا في القناه ويفعل الجرس باش يوصلوا دائما الجديد ديالي ان شاء الله. اليوم غادي نوجد السكسو، كنتمنى الطريقه ديالي تنال الاعجاب ديالكم. كيف ما كتشوفوا هنايا انا عندي الخضر كافه انواعها، وفي التوابل غادي نحتاج سكنجبير، وغادي نحتاج الفلفل الاسود، غادي نحتاج الملحه، غادي نحتاج زيت البلديه، غادي نحتاج القزبر والمعدنوس، وغادي نحتاج السمن، وغادي نحتاج تماكن الكركم، وغادي نحتاج هنايا اللحم. انا غادي نطيب سكسو باللحم. غادي نجيب الطنجره ديالي دابا وغادي نعمل فيها هذاك اللحم اللي عندي تما، غادي نعملو يتعرق هو الاولاني، ومن بعد غادي نضيف عليه قليل من زيت الزيتون، وغادي نضيف عليه شويه ديال الملحه، وغادي نقص له البوطه ونخليه يتعرق واحد شويه بجهد ما كنقي البصله ومطيشه. ومن الاحسن انا ما كنضيفلوش التوابل دابا، حيت لا ضفت له التوابل دابا غير غتلصق ليا في القاعده الطنجره. غادي نخليه يتعرق غير هو والزويته بلديه والملحه، ومن بعد عاد غادي نضيف له التوابل اللي باقا. ملي كنقشر دابا البصله ومطيشه، انا مطيشه ما كنزولهاش القشور ديالها، كنخليها بالقشور ديالها باش هذاك القشور هو اللي كيزيد يختصر ليا المريقه ديال السكسو، كتجينا خاتره من الاحسن. وغادي نقطع دابا البصله هي الاولانيه، غادي نقطعها قطع متوسطه مربعات، مهم مربعات متوسطه، ومن بعد غادي نقطع مطيشه بنفس ودابا غادي نضيف القليل ما عندي تما واحد شويه ديال الحمص، كيجي رائع وكيجي لذيذ صراحه ربي في سكسو. واللي ما كيعجبوش يستغنى عليه، ما كاين حتى شي مشكل. غادي نعمل تما كاين سكنجبير
التوابل نتوما كتعرفوا كتبقى على حساب الكميه اللي عندكم ديال الخضره والكميه ديال اللحم. ودابا غادي نعمل الفلفل الاسود اللي بزهر، ومن بعد دابا غادي نعمل الكركم. كركم انا كيعجبني اللون صفيفر في السكسو، واللي كاينه اللي ما كيعملش الكركم بزاف، داكشي كيبقى كل واحد والطريقه ديالو. ودابا غادي نضيف قليل من زيت الزيتون، وغادي نعمل تما معلقه، قول معلقه كبيره هكاك ديال السمن. وغادي ناخذ دابا القزبر والمعدنوس، انا عندي تما كاين طريين. غادي ناخذ واحد شويه، وغادي نحيد له داك الجذوره اللي عنده، وغادي نغسلو مزيان. ومن بعد غير غادي نربطو صافي، ما غاديش نقطعو، غادي نخليه بحال هكاك صحيح. ملي كنضيف القزبر والمعدنوس في الطنجره، دابا غادي نخلي كلشي يتعرق مع بعضياته واحد شويش. غادي نغطيهم ونقص لهم واحد شويه البوطه، وغادي نخليهم يتعرقوا مزيان. ومن بعد عاد غادي نمرقهم ونشد عليهم الكوب. ودابا غادي نبدا نقي الخضيره ديالي. غادي نقي اللفت هو الاولاني، عندي تما كاين اللفت صفر، غادي نقيه. وغادي نبدا نقي الحاجات الاولانيين اللي غادي نعملهم، اللي كيطيبوا كيتعطلوا في الطياب، هما الاولى غادي نعملهم في الطنجره يطيبوا مع اللحم.
ملي كتعرق ليا اللحم مزيان، هي وهذيك المطيشه وبصله، دابا غادي نمرقها، غادي نمرق وغادي نشد الكوكوط يطيب غير واحد شويه اللحم، ومن بعد عاد غادي نفتح على الطنجره ونضيف الخضره اللي كتعطل في الطياب. دابا غادي نبقى نقي الخضره ديالي بحال هكا حتى كنكملها.
ملي نقيت الخضيره ديالي دابا كامله، دابا غادي نخلي القرع خضراء وحمراء وباذنجان غادي نخليهم جانبا، وغادي نضيف الخضره اللي كتعطل في الطياب، هي الاولى هي اللي غادي نعملها دابا في الطنجره طيب مع اللحم، والخضره اللي كطيب دغيا غادي نخليها حتى الاخر. دابا من بعد ما غسلت الكسيعه ديالي، دابا غادي نفتح السكسو غادي نغسلو. انا كنستعمل تما متوسط، ما كنستعملش الرقيق، كيبقى كل واحد اختيار ديالو. دابا ملي كنغسل السكسو كنصفيه من هذاك الماء اللي كيكون باقي فيه، كنصفيه.
دابا عاودت غسلت الخضيره ديالي كامله، ومنهم كاع ما قطعت انا تما كاين كيف ما شفتوا خيزو، حيت خيزو عندي تما كاين رقيق وطري، قلت ما كاين علاش نقطعو. قطعت غير الخضر اللي عندي كبيره بزاف باش ملي نعملها الطيب ما تعجل لياش، تبقى شاده الفورمه ديالها. ودابا غادي نغسل الخضر الاخرى اللي غادي نضيف حتى الاخر. ملي غسلت السكسو خليته حتى نشف، حتى شرب هذاك الماء اللي كيكون فيه. ودابا غادي نضيف له زيت الزيتون، وغادي نبقى نفتحو بحال هذاك الشكل بحال هكاك، ما نخليهش مكور، نبقى نعمل له بحال هذيك الطريقه بيديا باش كامل ما كيبقاش مكور، كيتفتح. من بعد دابا ملي طاب ليا اللحم نص طيبه، نتوما كتعرفوا اللحم كيتعطل في الطياب، من الاحسن طيبوه في الاول واحد شويه عاد ضيفوا عليه الخضره، على حسب لا ضفتوه كلشي مع بعضياتو ما غادي تعجل لكم هذيك الخضره وما غاديش تبقى شاده الشكل ديالها. دابا غادي نضيف الخضيره ديالي بحال هكاك، انا اكثريه انا قلت لكم ما قطعتهاش، خليت الخضره صحيحه حيت عندي الخضيره تما كاين طريه وخيزو رقيق ما فيهش القلب اللي غادي نقطعو، وحتى كاينه شي لفتات تما كاين ما قطعتهمش، اللفتات اللي كبارين هما اللي قطعتهم في النص باش الخضره كتجي شاده الشكل ديالها وكتجي عاطيه المنظر ملي كنسقيوها في القصعه. دابا غادي نعمل الخضيره ديالي كامله حتى دوك الفويلات ملتهم كيعطيونا واحد اللذه رائعه في السكسو. وغادي نضيف لهم دابا واحد شويه د المليحه باش ما يجيوش طبيعه الحال مسوسين، غير واحد شويش بحال هكاك. ومن الاحسن ما تبقاوش تمرقوا بزاف الطنجره، غير شويه على حسب باقا الخضره غادي تطلق الماء ديالها باش تجيكم المريقه ديال السكسو تجيكم خاتره. دابا غادي نضيف غير واحد شويش ديال الماء ماشي بزاف باش الخضره باقا غادي تطلق الماء ديالها. هما كيف ما كتشوفوا انا ما عمرتش المرق، ما عملتش التمريقه بزاف حتى طلعت فوق الخضره، خليت واحد
واحد الاسباس فين غادي تزيد الخضره، غادي تزيد تطلق الماء ديالها. دابا غادي نجيب الطنجره وغادي نعمل فيها شويه ديال الماء، وغادي نعمل فيها واحد شويه د الحامض باش الطنجره ما غاديش تكحل ليا من بعد. وغادي دابا نعمل فيها السكسو باش غادي تفور ليا التفويره الاولانيه. ومن الاحسن ملي تجيو تهزوا السكسو ما تبركوش عليه في الكسكاس باش كطلع معاه التفويره ودغيا كيتفور ليكم. دابا عملت الطنجره اللي فيها السكسو، عملته يتبخر التبخيره الاولانيه، وفتحت الكوكوط ديالي باش نضيف الخضيره اللي كطيب دغيا دغيا حيت الخضره طابت ليا الاولانيه. دابا غادي نضيف باذنجان، وغادي نضيف القرع الحمراء والقرع الخضراء، وما تخليوهاش طيب بزاف، تقريبا 5 دقائق كتكون طايبه. وكيف ما كتشوفوا هنايا شفتوا الكوكوط راه غادي المرق تزاد، الماء تزاد، واخا كيف ما لاحظتوا من قبل راه ما كنتش انا عامله الماء فوق الخضره. دابا الخضره اللي عملت في الاول هي اللي طلقت الماء ديالها، وغادي نستف خضيره ديالي بحال هكاك. دابا ملي عملت الخضيره ديالي في الكوكوط، دابا شديت عليها كيف ما شفتوا انا راه ما ضفت عليها لا ما لا والو. غادي نخليها تقريبا هكاك 5 دقائق وغادي نطفيلها باش هذيك القرع ما تهرى لياش، تبقى شاده الشكل ديالها. دابا كيف ما كتشوفوا هنايا ها هو تفور ليا
تبخر ليا التبخيره الاولانيه سكسو. دابا ملي خويت السكسو في الكسيعه، دابا غادي نضيف له شويه ديال الملحه، وغادي نسقيه دابا بالملحه والماء بحال هكاك. واحد شويه د الملحه على حساب شحال عندكم ديال السكسو. غادي نسقيه بالماء. انا غادي نستعمل تما كاين مغروفه اللوح حيت باقي سخون، اذا استعملت يدي غادي يشويني بطبيعه الحال. وغادي نبقى نخلط مزيان باش كديك الملحه كتدخل في السكسو كامل، وكيتسقى لي مزيان بالماء باش ما كيجيش حرش، كيجي رطيطب. وبالنسبه للماء تقريبا كاس كبير ديال العنبه د الماء. بالنسبه للمبتدئين اللي ما يعرفوش شحال الكميه ديال الماء، كاس ديال العنبه، ويضيفوا تقريبا هكاك معلقه صغيره ديال الملحه، ويبقاو يخلطوا مزيان هكاك السكسو حتى كيشرب لنا داك الملحه والماء. ملي كنسقي السكسو مزيان بالملحه والماء وكيشرب ليا داك الماء مزيان، دابا غادي نضيف له تقريبا هكاك نص معلقه كبيره ديال السمن، وغادي نرطب هذيك السكسو مزيان بهذاك السمن. وغادي نعملو دابا التبخيره الثانيه حتى كندخل فيه هذيك السمن مزيان، وغادي نعملو في الكسكاس ونعملو يتبخر التبخيره الثانيه.
دابا ملي كيتبخر ليا السكسو التبخيره الثانيه، دابا غادي نسقيه ان شاء الله. غادي نعملو في الكسيعه اللي غادي نسقي فيها. ملي كيتبخر ليا السكسو التبخيره الثانيه كيف ما شفتوا، عملته في القصعه اللي غادي نسقي فيها وفتحته شويه بيديا. ودابا غادي نبدا نسقي، نعمل الخضره فوق السكسو بهذه الطريقه. كيف ما كتشوفوا هنايا انا خليت، كتشوفوا الخضره ما تهرتش ليا، بقات واقفه، بقات في الشكل ديالها. ونبقى ماشيه بحال هكا حتى كنسقي، حتى كنعمل الخضره كامله فوق السكسو. هذه هي اللمسه الاخيره ديال الكسكس. كنتمنى الطريقه تنال الاعجاب ديالكم اللي حضرت بها السكسو، وما تنساونيش بالاشتراك وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد، وما تنساونيش بلي لايك ديالكم وبارطاجيو فيديو مع الاصدقاء ديالكم، فضلا منكم وليس امرا.